جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. إذا كنت تواجه مشكلة في تنظيم وحدة المعالجة المركزية CPU في جهاز لينوفو ليج 5، فأنت في المكان الصحيح. في هذا الدليل سنساعدك خطوة بخطوة على تشخيص العطل وإصلاحه. الخطوة 1: التشخيص المجاني. أول شيء يجب عليك القيام به هو إجراء تشخيص مجاني للجهاز. يمكنك زيارة مركز خدمة معتمد أو الاتصال بفني مختص. تأكد من أن الفني يستخدم أدوات دقيقة لتحديد ما إذا كانت المشكلة في تنظيم CPU أو في أجزاء أخرى من الجهاز. الخطوة 2: جمع الأدوات اللازمة. قبل البدء في الإصلاح، تأكد من أنك تمتلك الأدوات اللازمة. ستحتاج إلى مفكات وقطع غيار محتملة مثل منظم الطاقة ومروحة تبريد ومواد تنظيف. الخطوة 3: فتح الجهاز. ابدأ بفصل الجهاز عن الكهرباء وإزالة البطارية إذا أمكن. استخدم المفكات لفتح غطاء الجهاز. كن حذرا أثناء فتح الغطاء لتفادي كسر أي جزء. الخطوة 4: فحص مكونات الجهاز. بمجرد فتح الغطاء، تحقق من مكونات الجهاز. ابحث عن أي علامات تلف أو احتراق حول وحدة المعالجة المركزية ومنظم الطاقة. إذا لاحظت أي ضرر، سيكون من الأفضل استبدال هذه الأجزاء. الخطوة 5: تنظيف المروحة ومنظم الحرارة. استخدم مواد تنظيف لإزالة الغبار والأوساخ من المروحة ومنظم الحرارة. الغبار يمكن أن يسبب ارتفاع درجة حرارة CPU، مما يؤثر على أدائه. الخطوة 6: استبدال منظم الطاقة إذا لزم الأمر. إذا كنت قد حددت أن منظم الطاقة هو السبب في المشكلة، قم باستبداله. تأكد من شراء قطع غيار أصلية لضمان الأداء الجيد. الخطوة 7: إعادة تجميع الجهاز. بعد الانتهاء من الإصلاحات، قم بإعادة تجميع الجهاز بعناية. تأكد من أن جميع المكونات في مكانها الصحيح. الخطوة 8: اختبار الجهاز. قم بتشغيل الجهاز واختبر أداء وحدة المعالجة المركزية. تأكد من أن كل شيء يعمل بشكل سليم وبدون أي مشاكل. الخدمة المنزلية. إذا كنت لا تشعر بالراحة في إجراء الإصلاح بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل. هذه الخدمة تتوفر في العديد من مراكز الخدمة المعتمدة، وتتيح لك الحصول على خدمة احترافية دون الحاجة للخروج من المنزل. السعر قبل الإصلاح. قبل بدء أي إصلاح، تأكد من استفسار الفني عن التكلفة التقديرية. تتفاوت الأسعار حسب نوع العطل وقطع الغيار المطلوبة، لذا من المهم أن تكون على دراية بالتكاليف قبل الموافقة على الإصلاح. باتباع هذه الخطوات، يمكنك إصلاح مشكلة تنظيم وحدة المعالجة المركزية في لينوفو ليج 5 بسهولة. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.